عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير كما العاده. شكرا لكم بعدا على التفاعل في الاخر فيديو خليتو، اللي قبل منه ديما نبقى نقول لكم شكرا لكم خوتي وخواتاتي. اليوم جيت لكم فيديو جديد وفيديو سبيسيال لانني ما شارياش من هنايا، واخا هو اكله شعبيه بسيطه ولكن راه مشيت ضربت عليه الطريق. قولي شنو هذا الفيديو مشيتي ضربتي عليه الطريق؟ انا نوريه لكم. شفتوا لا فيديو؟ شفتوا شنو هي الاكله لوجه اكله ولا ما عرفت شنو غنقول بها بالضبط؟ البابوش. جبت اليوم غادي نديروا البابوش. شحال هادي مشهيه، حيت اخر مره فاش مشيت للمغرب ما كليتش البابوش. ها هو جبتو هنايا، جبت جوج خنيشات. انا جبت كيلو، نص كيلو 500 غرام 500 غرام. مشيت لسال اسبانيا باش مشيت جبت. درنا حجه وزياره. ولكن في الحقيقه مشيت على قبل هذا. المهم قلت لكم مشيت حتى اسبانيا على قبله باش جبتو ومشي ندير في الوصفه ولكن المكونات انا اول مره كنجربو. جربت واحد المره في المغرب، ولكن مشيت عند عطار عطاني العطريه ديال البابوش، هو اللي جمع عليا. يعني ما عرفتش بالضبط شنو فيها، غير دابا كندخل كنقلب العطريات اللي لقيت عندي موجوده عندي في الدار هي اللي غادي نقضي بها. نتوما تمشيو عند عطار الا كنتو في المغرب ولا كنتو في اي بلاصه، عند عطار قول لهم بغيت، قول لي كي جاكني فوله بيضاء. مشيت تمشيو عند عطار قول لي عطوني العطريه ديال البابوش وغادي يجمع لكم كل فقاعات كما ديك المره، حيت انا مابقيتش عاقله على شنو بالضبط. قلت ليه عطيني العطريه، عرفت كنهضر بالزربه. عطيني العطريه ديال البابوش وعطاها ليا. المهم غادي نخليكم معايا لان راجلي والوليدات كيلعبوا الفوق، وقال لي كتسجلي فيديو على خاطرك، وخديت الوقت كنهضر في التليفون نسيت راسي داكشي اش غنزر باش نسجل لكم فيديو زوين ان شاء الله. يلا خليكم معايا. كما قلت لكم دابا غادي جيت للبلاصه ديال بلاصه العمليات. غادي سميتو غادي نخوي هذا. راه عندي فرحانه اول مره بغيت نوجد شي حاجه فرحانه. يا حكا نسيت ما قلت لكم مكونات، اجوا معايا غادي نقلب. كما قلت لكم مكونات انا قضيت بداك الشيء اللي عندي هنا قرفه عويدات، عندي قزبور يابس حبوب، عندي هنا قرفه شويه غبره غادي نخلط بين هذه وهذه، عندي هنايا البزار الكحل او الفلفل الاسود، عندي هنا شي شويه ديال الحار او الشطه بالنسبه للاخوان ديالنا المصريين. واش بغيت زيت العود خليه من بوحدو نطوي بحال الملحه. عندي هنا الكوزه، عندي هاد الباديان هادو النجيمات، عندي هنا قشور الرمان من داك العام اللي فات ميبساهم، كنت كنديروا بهم انا وصفات للشعر ولكن دابا صافي. المهم ما علينا. عندي الرمان قشور الرمان، عندي سكينجبير طري، وعندي سكينجبير بطبيعه الحال غبره. هادو هما المكونات. والبابوش هما هذا كما قلت لكم صغيور، واخا جاني صغيور حبات ديالو صغيور. المهم 500 غرام. خديت كيلو. المهم هي الكتبه واش تعرفوها خايطه من اسبانيا ما لقيتوش هنا. البنات الله يعطيكم الخير اللي عارفه في فرنسا في شي بلاصه في المحلات اللي كيكون هنا يقولوها ليا. هذا هكا السامبل ماشي داك. سمحوا لي جاتني مكالمه ويتقطع عليا. البنات بالنسبه الله يرحم لكم الوالدين دخلوا لي في الكومونتير الناس اللي ساكنين في فرنسا الا كيلقاو في شي محل يقولوا لي السميه ديالو في التعاليق الله يعطيكم الخير. ولكن هذا السامبل ما عمر ما والو، حيت كاين هذاك الاخر اللي كيكون عمر بالزبده والربيع والثومه، هذاك لا اللي كيديروا في النواي ماشي هذاك اللي بغيت هذا. الا عرفتوه في شي محل كاين هنا بلا ما نبقى نتعذب عليه حتى لهيه الله يرحم لكم الوالدين. دابا غادي نبداو، غادي نبدا نغسلو. هو راه باين اصلا نقي ولكن ضروري نضربوا ليه واحد الغسيله خفيفه. وغادي ندير لهم غادي ندير ليه غسله خفيفه، وغادي ندير ليه سميتو واحد الطيبه الاولى، حيت ما عرفتوش على شكل شنو دايرين في الطياب ديالو، واش غير هكاك ولا طيبينو الطيبه الاولى. داكشي علاش غادي ندير ليه الطيبه الاولى غير باش يحيد ليا الا كانت هذيك الكشكوشه خرجات منه. وجع البركه ما كانش مقنعني ولكن تبارك الله. كنقلبها واش حيه.
غادي ندير لك كما قلت لكم هاد التقطيبه الاولى غير باش تحيد منه الا هذيك الكشكوشه باقا ولا شي حاجه باقا يخرج منه، باش نبدا ليه المرحله الثانيه. بسم الله. ايوا خليكم معايا بما يطيب لينا هاد المكونات. بالنسبه لقشور الرمان غادي نسخن الماء وغادي كي قلتي بحال نتفادوا الا كانوا شي غبره بحال هكا. المهم صبروا لي على هاد الاشعه كما قلت لكم. هكا مزيان ضوي شي شويه كما قلت لكم ما سخون، وغادي نكبو عليه غير باش الا كان شي هكا شي تراب ولا شي غبره لان شمشتو برا تحيد منه تفاديا. داكشي علاش هو كاين عندكم شي شتيوه شي حاجه سخون. حنا تبارك الله البرد ماشي داك البرد الشرقي ولكن كانت بحال الثلاجه. البرد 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 هذا وكاين. وكنشكركم بزاف بزاف والله العظيم. كاين شي الناس جداد دخلوا حتى هما القناه كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. المهم نخلو مع هادو اللي بيطحن كيعصبوني انا. الكمام يكونوا هابطين ديما خاصهم يطلعوا. اللي بيطحن هاد المكونات كاين اللي كيطحنهم غبره كاين اللي كيديروا معاك. انا بالنسبه للقزبور غادي نطحنو لانه غادي يديرونجي في الفم حبيبات فيه صغار. بالنسبه للقرفه غادي ندير واحد جوج طريفات من هادو. بالنسبه للردول اللي بياكلوا معكم وليداتكم صغار انا ماهادش ياكلوا معايا ماهادش يبغوه. القرفه غادي نديرها نص عواد ونص شويه غبره حيت بالزربه غادي تبان ليا وغادي نحيدها ماشي بحال القزبر يابس. البارديان المهم طحنوا اللي بغيتو طحنوا ولا ما بغيتوش ديرونجيو بهذاك هذاك الطروفه والمرصوات هكاك. غادي ديروهم في واحد توب حياتي وتجمعوا دوك التوابل كلهم. الا كانوا عواد ما عندكمش كيديروا تطحنوهم غتجمعوا داك التوابل كلهم في التوب حياتي بحال الكموسه وتجمعوا وتحطوا هكا صافي. المهم الحلول كلها كاينه عندكم. المهم انا بما يطيب ليا الماء الطيبه الاولى ارجع معكم. دابا صافي راه طاب لينا الماء غادي نديرو فيه شويه ديال قشور ديال الرمان. بسم الله. ما تحيد منهم الا كانت شي غبره بحال هكا. وهنا غادي نطحن القزبور في هذا المعرز اليدوي هكا تاع الخشب. واحد الساعه ما كيبان ليا والو، كيبان ليا حتى شي كشكوشه طلعت. غادي غير ديرو هكا في الاول تشللو بحال الشكل ديال اللويزه ماشي تخلو تيطلق كلشي. كنخاف انا من الماء سخون نكبو في الليل. المهم غادي نطحنوا هاد القزبور غير نهمشوا بحال هكا ماشي طحين طحين طحين. بما يسخن لنا الماء ونرجع لكم واش نطوي عليكم في الفيديو. دابا جبتكم حدايا قلب الكاميرا غادي نخدم بحال هذا الشكل. البابوش ها هو الماء كيسخن مجهده ليه الماء باش هكا يسخن لينا بالزربه. لقيت ان هذيك اللعيبه ديالي تصوطات لي شحال هادي نسيت ما خديتها دابا يلاه تفكرتها. كيسحب ليش عندي باقا عندي لا تصوطات ليا اللي كطحن ليا العطريه والحبوب. هادي اصلا البزار كيطحنوا ليا بحال هذا الشكل كيعطيني غبره ماشي مشكل. حقا نسيت هنايا لقيت انني ميبسه الليمون تا هو الماندالين ميبساه ها باقي قشور ودخلت من الفران البحث صايب شي خبز. وفاش طفيت الفران ساليت الخبز دخلته راه نشف ليا مقرمش كله تا هو. غادي نزيدو هادو اصلا مغسولين قبل ما يتبسوا وهما قشور الرمان كيعطيو هكا نكهات غزاله.
وهذه الكوزه غادي نطحنها دابا حتى هي، غادي نحكها شويه، غادي نحك هذه وحده كلها، غادي نطحنها ونرجع. هنا كما كشفتوا هاهي بدات الكشكوشه. شتي ديما ديروا السكر، واخا تاخذوه نقي يقول لكم نقي ولا شي حاجه، ديما ديروا السكر. هاهي بدات كتطلع الكشكوشه، غادي نصبر عليها شويه وغادي نبدا نصفي عليها بشويه بشويه. وبما كنوجد المكونات ديالي راني كنرد لها. بالنسبه لهنا صافي راه جمعت المكونات كلهم كما كتشوفوا بلاتو. هنا راه درت القزبور دقيتو، فوالا. هنا راه دقيت القزبور يابس، زدت عليه الابزار الكحل او الفلفل الاسود، زدت عليه الكوزه حكيتها، زدت عليه سكينجبير غبره، زدت عليه شنو اخر، الهريسه سميتها السودانيه، عندي غير واحد العطريه حاره درتها عليه وصافي. وهادو راه كاينين هنا سكينجبير طري، ها هو درت واحد الطرف هنايا، هنا درت الباديان، هنايا عندي هذا راه غسلته قشور الرمان، هنا كليمونتين او المندالين يبستو غسلته قبل ما يتبس في الفران صافي. وهنايا بدات الكشكوشه كتخرج، يعني خاصنا نبداو نحيدو فيها. هذا المجر تا هو خاصو يتجمع شي نهار، نبداو نديرو غير هكا بشويه. هاد الكشكوشه اللي خاصها تحيد، كاين اللي قال لك هاد الكشكوشه كيهزوها وكيديروها بحال الماسك على الوجه، ولكن ما انا كنسمع بها، ما شي تنوضوا ديروها، ما عرفتش، ما متاكداش. ولكن كنشوف المحلات كاينين لي ماسك ديال سميتها ديال الحلزون البشره. وكاين كاع اللي كيهز هاد البابوش كيدوزو على تيخليه كيدوز على وجهه كله، ولكن كل واحد والله اعلم، ما عرفتش. ما ديروش شي حاجه ما متاكدينش منها. كنزربو غادي يطيب ليا، ما عرفتش ياخذ معايا الوقت بزاف لانه صغيور. هذا هو كاين. ها هي لا 5 دراهم الواحد 5 دراهم المغرفه. اجي مرحبا اللي بغى مرحبا. المهم غادي نتسنى غير عليه غير شي شويه، وغادي نرجع نغسلو من هذا الماء وندير عليه الماء جديد. دابا صافي اخوتي غادي هذاك غادي نغسلو، غادي نخوي من هذا الماء، غادي نشللو من هذا الماء اللي فيه. خايفه ما يحبوش في لافابو. غادي نديرو غير هنايا، واخا كنطلق الماء نيشان، ولكن تفاديا للحوادث صدقوا دايرين شي بوز. بسم الله. نغسلو هادي بعدا. غادي نشللو الماء دافي. باش الا باقا فيها شي كشكوشه تحيد. بعدا ما خرج من نقي، ما خرج منه لا تراب لا والو، بعدا الماء ديالو نقي. دابا غادي ندير عليه الماء يسخن. ما غاديش نرجعو نكبو عليه الماء بارد، لا غادي نخلو عليه. هادي هي الكشكوشه اللي كتحيد، غادي
نحطهم هنايا تيبردوا على خاطرهم بما يسخن لينا الماء باش نرجعوا المكونات كلهم. شي كاينه صغيورين. المهم نحيد شي حاجه بانت لي مهرسه نحيدها. المهم بما يسخن الماء ورجعنا لكم، بغيتش نطول عليكم في لا فيديو. يلا الماء ولا سخن لينا، غادي نرجعوا نكبوا هنايا. بسم الله. الا عزيز عليكم البلول ديالو كثروا الماء. انا مابقاش عندي الماء زايد، غادي نزيد شويه الماء دافي عليه. حيت عزيز عليا البلول ديالو، العطريه كلها كتحط في داك البلول. بركه كثار فيه البلول، البابوش قليل وهذا كثير. غادي دابا راه شعلت ليه هاكا دابا باش يبان لكم. راني غير يبدا يسخن غادي نلوح عليه هاد المكونات كلهم. راجلي ذاقوا مره واحده فاش مشينا شحال شي 3 سنين هادي ذاقوا، ولكن ما عجبوش لانه كلا حار بزاف. داكشي علاش انا ما كثرش الحار هنايا حتى يذوقوا عجبو، وهذاك ما عجبوش راه غادي نزيد انا الحار بالنسبه ليا. هذا كان. المهم بما يسخن لينا الماء رجعنا لكم. وحقا نسيت قبيله ما قلت لكم. المهم المقادير كلهم غنخليهم لكم في صندوق الوصف. المقادير كلهم غنخليهم في صندوق الوصف. هنايا عندي ورقه سيدنا موسى، نسيت ما داك ما قلتها لكم، وعندي الزعتر البلدي. المهم هادو بجوج. دابا كما كتشوفوا بداو كيطيب لينا. غادي نزيد عليه العطريه او التوابل. غادي نزيد عليه هادو قزبور يابس. انا عاود قزبور يابس. عندكم غرض بليا، عندكم غرض هنا عندكم هنايا قزبور يابس، عندكم القرفه، عندكم البزار او الفلفل الاسود، عندكم السودانيه وسكينجبير. هنايا عندي سكينجبير طري وقرفه عويدات والباديان. غادي نزيد هنايا قشور رمان وقشور اللي ماندالين. كما قلت لكم كاين هذيك الكشكوشه الاولى كاين اللي ما كيحيدهاش كيخليها، انا كنحيدها، اكثر الناس كيحيدوها. هنا غادي نزيد ورقه سيدنا موسى. الزعتر غادي نخليه حتى تقريبا دوز نص ساعه ديال الطياب باش غادي نلوح الزعتر، لان ما غاديش ما بغيتوش كما كتعرفوا بالنسبه للاعشاب ما كيبغوش يطيبوا بزاف، خصوصا الزعتر واللويزه ما كيخاصهمش يطيبوا. بلاصه يطلقوا لكم الماء الفوائد كيطلقوا لكم المواد السامه فيهم. داكشي علاش غادي نخليهم تقريبا حتى دوز نص ساعه ديال الطياب باش غادي نزيد عليه الزعتر. وهنا غادي نزيد الملحه لانها كاين اللي كيديرها في الاول، انايا حيت كنطيبو كنكب هذاك الماء الاول ما كنديرش. بسم الله. المهم الملحه ديروا نتوما على القياس، ولا لا ديروا على القياس ديالكم. كل واحد وقياسو. انا خايده هاد الملحه الحمراء او الغوز، وما نقولكوش واحد الريحه طحالة غزاله غزاله غزاله. ريحه الباديان وهذاك وقشور تاع الماندالين تا هو ما عمرها شي وحده دارتو، ما عمرني لاحظتها عفوا ما عمرني شي وحده في لي فيديو سكينجبير شتا دايره قشور ديال الماندالين، انا درتو باش نسم بهم حتى هما. المهم غادي نخلي المكونات يطيبوا شويه بما غسل المعينات ونرجع معكم. ما فيها باس نوريكم. شوف القشور تاع الرمان، شوفي كيدير لهم انا طوال، داير لهم بحال الكديد. ما نقول لكمش واحد الريحه طالعه حتى كيحرق ملي كيحرقوني بالسكينجبير طري والقرفه. كيلو ديال البابوش
الله اسمح لي اللي كتوحم، الله يرحم ديال الوالدين، اسمح لي. المهم غادي نخلي واحد نص ساعه باش نزيدو هذاك الزعتر اللي كاين تما. دابا راه دازت لينا نص ساعه ديال تقريبا ولا 45 دقيقه بحال هكاك بحال هكاك. ودابا ما نقولكمش واحد الريحه، واحد هذيك السودانيه وداك السكينجبير الريحه كتحرق هنايا. دابا غادي نزيدو فيه هذاك الزعتر. المهم سيدنا وقبيله علينا والله العظيم، اكله زوينه وفي نفس الوقت صحيه. السودانيه درتيها غير شي شويه، ما نقول لكمش سميتو هذاك، ما نقول لكمش كتحرق. شوفوا الشكل ديالها. اللوينه هاد اللوينه اللي كنقلب عليه والزعتر دابا يلاه درتو. عرفتي ما نشكر لكمش راسي، ولكن جاني كنت كنتمنى يكون نفس المذاق اللي كناكلو عند مول بابوش، ونفس المذاق سبحان الله العظيم جاني هو هذاك. يعني الحمد لله. كنت خايفه انني حيت ما عنديش شي عطريه بزاف، فاش كنت مشيت عند كما قلت لكم عند العطار عطاني شي عطريه، ولكن مابقاش عاقله على السمايات ديالها. قلت عطيني العطريه تاع بابوش هو يعطيها لي. داكشي علاش قلت خفت تكون شي مكونات اخرى اساسيه. داكشي ساعات درت داكشي اللي عندي وقضيت الغرض، والمذاق هو. يلا نخليكم غادي نزيدها واحد الساعه اخرى وباقا نحبس معكم. اول مره كندوز التليفون لهاد الجهه. المهم جاني شويه بعدا زوين، ماشي بحال الجهه كتكون مظلمه. المهم اختاروا بغيتو الجباني تاع 5 دراهم. المهم هذه التحيه ديال عطاها لي كادو شيخ بنت اختي شيخه. تحيه لي من هنايا والعائله كلهم. هذه 5 دراهم الجبيبينيه، ولا بغيتو هذه ب20 درهم اختاروا نتوما. والله هذه 25 درهم. كنضحك معكم، الخير ديالكم كلكم. المهم نقول لكم اش غندير لكم كيما البابو تاع الزنقه كيدير هكا. والله العظيم عندي ما نسالي. نزيدو شويه البلول. شنو موت كل عيبات اللي جبت قبيله خليكم. المهم مشيت جبت غير العود تاع الماكله باش تاكلوا. هما نعم سيدي جبيبينيه. اش بغيتي ثاني مازال. ها هي على هذا الشكل كتقدم. غادي نحاول نطلع الكاميرا. غادي ندير هذه غير راجلي هكا يذوق. عندكم تقولوا لي راه تقرزت لي، ونديرو الجبانيه الاخرى. المهم بما نحيدو دوك القشور ونرجع معكم. وصلنا لنهايه لا فيديو. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم. ما تنسونيش من التشجيع ديالكم ومن لايك، ونتمنى منكم تجربوا هذه الوصفه. راه كتجي غزاله كتهبل. انا هذا حيت محبه هذه الاكله. غادي درتها في جبيبينيه كبيره ليا، ودرت هذوك العويدات اللي باش كيتسكلوا. راجلي غادي نعطيه وما تقوليش حقرت عليه. غنعطيه غير الجبانيه هكا صغيره حتى يذوقها. عجبو راه تبارك الله، راه باقي الخير ها هو. ما عجبوش راه هادي على قدو، وفيها شي شويه تاع البلو حتى هي. كما قلت لكم الجبيبينيه ديال الشيخ بنت اختي. عطاني شي 4 عطاهم ليا، وعطاني بالقليله ديال الطين. الله يعطيه الخير والله يعطيه صحته، وتحيه للعائله كلهم من هنايا. المهم وصلنا لنهايه الفيديو، ونتمنى دابا كنهضر معكم شويه لان وليداتي كينعس فيهم باباهم، باش غير ندير لكم النهايه ديال الفيديو. وما تنسونيش من لايك، وكنحماق عليكم خصكم صرايه. باي باي عليكم.